السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابي الأعزاء. اليوم محاضرتنا lecture number 8 الثامنة اللي هي laboratory test for donated blood. شنو هي الفحوصات المختبرية اللي نسويها للدونر اللي يجي المتبرع؟ اكو فد mandatory test، اكو فد فحوصات هي إلزامية، يجي فد سامبل المفروض يكون ويا الباينت اوف بلاد. اذا اكثركم شايفين هذا يكون يعني بايلوت سامبل اللي هو القائد، نسميه احنا السامبل القائد. فهذه شنو هي الفحوصات اللي لازم نسويها لكل دونر؟ اول شيء الاي بي او الار اتش تايبنج، نعرف بلاد جروب مالته نسميها بلاد جروب او بلاد تايبنج مثلا اي بي او والار اتش تايبنج. الثاني اللي هو الفحوصات للاتش اي في للايدز، والفحوصات للهيباتيتس بي اس انتيجين اللي هو التهاب الكبد الفيروسي نوع بي، وتحاليل الكبد التهاب الكبد الفيروسي سي اتش سي في، وتست فور ذا السفلس. وعندنا سكرينينج فور ذا اتيبيكال انتي بوديز، اكو فد انتي بودي بالسيرم مالته، احنا انتي بودي سكرينينج، ممكن هذا فد عنده انتي بودي يسوي فد كروس يعني فد العفو فد يعني بلاد ترانسفيوجن رياكشن. فاذا هذه هي التحاليل الاساسيه اللازمه اللي يجب ان يعني نعملها على البلد دونر، فهي اي بي او ار اتش for HIV, for hepatitis B, for hepatitis C, for syphilis, وسكرينينج for atypical antibodies. نجي على البلد جروب او بلد تايب، كلكم تعرفون انه هذول عندنا احنا البلد جروب الاي بي او وعندنا الار اتش. فالاي بي او هنا راح ايدنتيفاي ذا بلد جروب انتيجين، راح اعرف عن الانتيجين اللي موجود على الار بي سي. فعندي البلد جروب اللي هو الاي، احتمال هذا يطلع بي او اي بي او او، وكذلك نسوي الار اتش تايبنج اللي هي 2 جروبس ان شاء الله ناخذها المحاضرات الجايه، فاما يكون بوزيتيف ار اتش او نيجاتيف ار اتش. فهذا احتمال اي بوزيتيف بي نيجاتيف وهكذا يعني تعرفوها انتم. فهنا طبعا هو الار بي سي عندها فد يعني هنا شلون افحص الاي بي او جروبينج، يعني ورد بلاد سيلز هاف سيرتن بلاد تايب انتيجين. انا هنا ايش راح امزج وياه؟ راح اخذ الار بي سي مال الدونر، راح امزجه ويا ذا سيرم containing antibody against that antigen. فهنا من يطلع لي رياكشن راح يصير كلمبينج او اجريجيشن، يعني انا اجيب الار بي سي مال الدونر اللي هو مثلا هو نوع بي، فافحصه ويا السيرم containing antibodies ضد هذا البي، يعني السيرم بي انتي بي هو بي، فراح يطلع لي رياكشن كلامبينج اور اجريجيشن. فاذا هذا نوع دبرا بوزيت يعني بي، هذا عنده بي. لكن اذا ما طلع هو بي مثلا وجبت يعني عفوا بي هو وجبت انتي بوديز اللي هو اي مال اي يعني انتي اي، فماكو رياكشن، فاذا هذا مو بي، هذا يعني اي. المهم فاذا اللي يحمل البي راح اسوي ميكسينج وذ سيرم containing the antibody ضد هذا البي. كلكم هذه تعرفون هذه الطريقه البلد جروب تايبنج. زين، الانتي بودي سكريننج احتمال هذا السيرم مال الدونر عنده انتي بودي تو اذر بلد جروبس، يعني مو الار اتش اللي هو الدي ولا الاي والبي والاي بي، لا، احتمال عنده انتي بودي ضد الاي كابيتال اي سمول سي كابيتال سي سمول، ضد الدفي ضد الام ضد الان ضد الانس الكل الكيد البي سيستم اللي التيجينز اللي اخذناها بالمحاضره السابقه. فاحتمال هذا عنده انتي بودي نسميها احنا اتيبيكال غير نموذجيه الانتي بودي ضد هذين الانتيجينات، فهذا راح يسوي لي مشاكل بالترانسفيوجن، راح يسوي لي رياكشن. فلازم اذا اني ابحث عنها is don't to look for، لازم ابحث عن هذه unexpected antibodies to this blood group system اللي هي الاي كابيتال الاي سمول سي كابيتال سي سمول والاذرز الدفي والكيد والكل. فاذا لازم اني اسوي له ايضا هذه فحوصات. فاذا صار عندي بلد جروبينج اللي هو الاي بي او والار اتش جروبينج، واسوي له الانتي بودي سكرينينج. زين، انتي بودي سكرينينج اذا السيرم طبعا وين ابحث الانتي بودي؟ ابحثها بالسيرم مال الدونر. فهذا شو اسوي؟ ميكست with screening reagent red blood cells. انا بالعكس راح اجيب ار بي سي بيها انتيجين بيها نون معروفه انتيجينات، يعني انتيجينات معروفه. اجيب ار بي سي مثلا، اجيب ار بي سي عندها كل مثلا عليها كي انتيجين كي. هنا السيرم مالته انا ابحث على السيرم مال دونر،